الفصل الرابع. أدفن حية. أرادت أليكسا وزوجها سماع رأي طبي ثاني، فقد صدر بحقها حكم بالإعدام، وأملت هي وزوجها أن أكون قادرا على إبطاله. أليكسا معلمة للمرحلة الابتدائية في أوائل الأربعينيات من عمرها، وفي السنة التي سبقت لقاءنا بدأت العضلات الصغيرة في يدها تزوي، وصارت تواجه صعوبة متزايدة في الإمساك بالأشياء. كانت تعاني أيضا سقطات يتعذر تفسيرها. التمست المشورة من دكتور جوردن نيوفيلد، عالم النفس التنموي الشهير في كولومبيا البريطانية، والذي تعرفت عليه خلال عمله استشاريا في النظام المدرسي، وتجنبت اللجوء إلى التفسير الطبي لاعتقادها بأن الأمر مجرد ضغط نفسي. أجبرت أليكسا نفسها على الاستمرار في واجباتها المهنية، وكافحت من أجل الحفاظ على روتين عملها إلى درجة متطرفة، متجاوزة الحد الذي يضعه معظم الناس للاعتناء بأنفسهم. يقول دكتور نيوفيلد: كانت تعمل لساعات طويلة جدا وتحمل نفسها فوق طاقتها. لم أرى قط شخصا يضغط على نفسه مثلما فعلت، نظرا إلى أن أليكسا كانت بالكاد تستطيع الإمساك بالقلم، فكثيرا ما ظلت مستيقظة لفترة طويلة بعد منتصف الليل من أجل أن تنهي تصحيح واجبات طلابها. كانت تنهض في 5:30 صباحا لتصل إلى المدرسة مبكرا بما يكفي لتخط درس اليوم على السبورة، ممسكة الطبشور بقبضة مشدودة. مع تدهور حالتها تقبلت أخيرا إحالتها إلى دكتور أندرو أيزن، الاختصاصي الدولي لمرضى التصلب الجانبي الضموري، ولم تترك الاختبارات الكهربائية الفسيولوجية والفحص السريري ذرة شك في ذهن دكتور أيزن بأن المريضة مصابة بالتصلب الجانبي الضموري. في هذه المرحلة طلبت مني أليكسا وزوجها بيتر مراجعة الأدلة الطبية على أمل أن أكتشف شيئا يتحدى رأيي الاختصاصي، أو بمعنى أصح على أمل أن أؤيد اعتقادهما بأن الأعراض هي مسألة ضغط نفسي لا أكثر. لكن التشخيص لم يكن قابلا للدحض، فمثلما قال دكتور أيزن كانت أليكسا حالة نموذجية. في التصلب الجانبي الضموري تموت بالتدريج الخلايا العصبية الحركية التي تستهل حركة العضلات وتتحكم فيها، وتزوي العضلات من دون الإفرازات الكهربائية من الأعصاب. يوضح الموقع الإلكتروني الخاص برابطة مرضى التصلب الجانبي الضموري أن كلمة ضموري هي كلمة يونانية بالأساس، تعني لا تغذية للعضلات، وعندما لا تحصل العضلة على أي تغذية فإنها تضمر أو تذبل. أما كلمة جانبي فتشير إلى مناطق الحبل الشوكي التي تحوي أجزاء الخلايا العصبية التي تغذي العضلات. عندما تتلف هذه المنطقة يحدث تندب أو تيبس أو تصلب فيها. تعتمد الأعراض الأولية على المنطقة من النخاع الشوكي أو جذع الدماغ التي ظهر فيها المرض لأول مرة، فقد يعاني المرء ارتعاشات أو تشنجات عضلية أو فقدان القدرة على الكلام بشكل طبيعي أو صعوبات في البلع، ثم تنعدم القدرة على التنقل وتحريك الأطراف في النهاية. وكذلك بالنسبة إلى الكلام والبلع والقدرة على أخذ الشهيق وإخراج الزفير. وعلى الرغم من حالات التعافي القليلة المبلغ عنها، فإن الوفاة المبكرة عادة ما تكون حتمية.
حيث يموت نحو 50% من المرضى في غضون 5 سنوات، وقد يعيش بعضهم لفترة أطول بكثير. عاش عالم الكونيات البريطاني ستيفن هوكينج، مؤلف كتاب تاريخ موجز للزمان، لعقود بعد التشخيص ولأسباب قد نناقشها عندما نتحدث بالتفصيل عن حالته. وعلى عكس الأمراض التنكسية الأخرى التي تصيب الجهاز العصبي، فإن مرضى التصلب الجانبي الضموري يفقدون سيطرتهم على العضلات دون أن يعانوا التدهور الفكري، على حد تعبير سوزانا هورجان، اختصاصية علم النفس في كاليجاري، في أحد بحوثها، فإن معظم قصص المرضى تنضح بمشقة اضطرارهم إلى العيش مع عقل سليم داخل جسم معاق. ما زالت أسباب التنكس العصبي الناتج عن التصلب الجانبي الضموري غير معروفة. ثمة بعض الأدلة على احتمالية تورط الجهاز المناعي، حيث تتعطل بعض الخلايا العصبية التي تلعب دورا مناعيا. توجد فئة من الخلايا تسمى الخلايا الدبقية الصغيرة، والتي تلعب دورا وقائيا في المخ، لكنها قد تصبح مدمرة إن جرى تحفيزها بشكل مفرط. وقد استشهدت إحدى مقالات مجلة ساينتيفيك أمريكان عام 1995 ببيانات أولية محيرة تشير إلى الخلايا الدبقية الصغيرة كمسهم محتمل في التصلب المتعدد ومتلازمة باركنسون والتصلب الجانبي الضموري. كانت أليكسا وبيتر مستميتين من أجل العثور على طريقة لتخطي وضعهما المأساوي. انكب بيتر المهندس المتقاعد على الاطلاع على تفاصيل مريبة حول الفسيولوجيا الكهربائية للعضلات، ومضى يستشهد ببحوث مشكوك في صحتها ويقترح نظريات تقشعر لها أبدان الخبراء. كان كثيرا ما يقاطع زوجته عندما أطرح عليها سؤالا، وكانت هي في المقابل ترمقه بنظرات جانبية كلما بدأت الإجابة عن أحد الأسئلة، كما لو أنها تتأكد من موافقته. من الواضح أنه وجد احتمالية وفاة أليكسا مخيفة لدرجة لا تطاق، ومن الواضح أيضا أنها كانت تنكر التشخيص لأجله هو لا لأجلها. كنت أشعر كما لو أني أخوض محادثة ليس مع شخصين منفصلين، وإنما مع شخص واحد تتلبسه روحان. يقول دكتور نيوفيلد: لم يكن بوسع أليكسا التفكير بمفردها، لم يكن بوسعها قول شيء عن بيتر من شأنه أن يشير إلى أنها شخص منفصل عنه. كان واضحا لدرجة مؤلمة أيضا عجز أليكسا عن التحدث بلغة عاطفية. لم تمتلك ببساطة أي مفردات للتعبير عن مشاعرها مباشرة. كانت تجيب عن أي سؤال يتعلق بالعاطفة عن طريق أفكار تصوغها بأسلوب فصيح جدا، لكنه مبهم. بدت وكأنها ترى العالم من خلال أفكار مجردة وليس تجربة محسوسة. وقد أكد نيوفيلد قائلا: بدت عواطفها كلها متجمدة تماما. ما جمد أليكسا كان خوفها الساحق من الهجران، فبعد أن تخلى عنها والداها البيولوجيان لم تستطع قط بناء علاقة مع أمها بالتبني. يقول دكتور نيوفيلد الذي تعرف على أليكسا من كثب في السنوات الأخيرة من حياتها: كانت علاقاتهما خاوية، لم تنجح قط. كان لدى أمها بالتبني طفل آخر تفضله، ولم يكن بيد أليكسا حيلة مهما حاولت.
لذا استسلمت في نهاية المطاف واختارت العزلة عند بلوغها مرحلة المراهقة. حتى ذلك الحين كانت تحاول باستماتة التواصل مع أمها بالتبني ولم تستطع. كان الخواء مطبقا. شعرت أليكسا وكأن هناك كهفا ضخما حيث ينبغي لإحساسها بذاتها أن يكون. ثم لم يلبث أن انهار زواجها الأول. لقد نشأت معتقدة أن عليها الاعتناء بالجميع. يقول دكتور نيوفيلد: لم يكن بداخلها أي متنفس قط ولا ملاذ داخلي لترتاح فيه. في مقال بحثي نشر عام 1979 سجل طبيبان نفسيان في كلية الطب بجامعة ييل، هما والتر براون وبيتر مولر، انطباعات متشابهة إلى حد كبير حول مرضى التصلب الجانبي الضموري. كتب قائلين: كانوا يثيرون إعجاب واحترام جميع أفراد الطاقم الذي تعامل معهم بلا استثناء، وكانت السمة المشتركة بينهم سعيهم إلى تجنب طلب المساعدة. اشتملت دراسة ييل هذه التي تضمنت 10 مرضى على محاورات وتقييمات سريرية واختبارات نفسية ذاتية. وخلص الباحثان إلى أن الأشخاص المصابين بالتصلب الجانبي الضموري لديهم على ما يبدو نمطان دائمان يميزانهم: سلوك اكتفائي صارم، مما يعني عجزهم عن طلب المساعدة أو تلقيها، وتهميش مزمن لما يسمونه بالمشاعر السلبية. تشير الدراسة إلى أن العمل الشاق المستمر دون اللجوء إلى مساعدة الآخرين كان متفشيا، وبدا أن هناك إنكارا أو قمعا أو نبذا معتادا لمشاعر الخوف والقلق والحزن. أعرب معظمهم عن ضرورة التفاؤل. تحدث بعضهم عرضا عن تدهور حالته بابتسامات مبهجة. لم تتأكد استنتاجات دراسة ييل عام 1970 هذه في دراسة أخرى أجريت بعد 7 سنوات بمستشفى المشيخية في سان فرانسيسكو. وقد يقول المرء إن المداولات لا تزال جارية. بيدي أن دراسة ييل تتوافق مع كل ما يمكن قراءته أو ملاحظته بشأن مرضى التصلب الجانبي الضموري، بما في ذلك ما يقوله الأطباء العاملون معهم. إن دراسات علم النفس، وهو الفن الذي يحاول يائسا أن ينصب نفسه علما بحتا، لا تجد في الغالب إلا ما يريد الباحثون رؤيته. لماذا مرضى التصلب الجانبي الضموري لطيفون جدا؟ كان ذلك عنوان ورقة بحثية مثيرة للجدل قدمها أطباء أعصاب من كليفلاند كلينيك في ندوة دولية بميونخ قبل بضع سنوات. وتناقش الورقة انطباع الكثير من الأطباء بأن المصابين بمرض لو جيهرش، وهو الاسم الذي يطلق على التصلب الجانبي الضموري في أمريكا الشمالية، وذلك بعد إصابة لاعب البيسبول لو جيهرش به، يبدون جميعهم محتشدين عند الطرف الأكثر بهجة من طيف الشخصية، على عكس الأشخاص المصابين بأمراض أخرى. في كليفلاند كلينيك، وهو أحد مراكز الإحالة الرئيسية للتصلب الجانبي الضموري، يبدأ بروتوكول الاشتباه بالمرض باختبار تشخيص كهربائي، ومن خلال قياس الموصلية الكهربية يرصد الاختبار نشاط أو موت العصبونات الحركية، وهي الخلايا العصبية التي تؤثر في ألياف العضلات. وقد وجد معظم أفراد الفريق أن اللطف كان سمة مميزة في شخصية مرضى التصلب الجانبي الضموري،
وفقا لتقرير دكتور آسا ويلبورن الباحث الرئيسي في الدراسة. تقول ورقته: حدث هذا بمعدل هائل لدرجة أنه كلما أجرى فني التشخيص الكهربائي اختبارا لأحد المرضى أرسلوا النتائج مقرونة بتعليقات من قبيل: لا يمكن أن يكون هذا المريض مصابا بالتصلب الجانبي الضموري، فهو أو هي ليس لطيفا بما يكفي. وعلى الرغم من تواصلهم الوجيز مع المرضى والأسلوب غير العلمي بوضوح الذي يصوغون به آراءهم، فإن هذه الآراء كانت تثبت صحتها في كل مرة تقريبا. يقول دكتور ويلبورن: المثير للاهتمام في ميونخ هو أنه عندما قدمنا ورقتنا البحثية وافقنا الجميع، وأخذوا يرددون عبارات من قبيل نعم، لاحظت ذلك، لكني لم أفكر فيه مطلقا. إن الأمر منتشر على نحو يكاد يكون شاملا، أصبح أشبه بالمعلومات العامة في مختبرنا، حيث نشخص الكثير من مرضى التصلب الجانبي الضموري ونختبر كما هائلا من الحالات. ظني أن أي شخص يتعامل مع مرضى التصلب الجانبي الضموري يعلم بأن تلك الظاهرة لا جدال فيها. ظهرت أنماط مماثلة في لقاءات الشخصية مع مرضى التصلب الجانبي الضموري في عيادتي الخاصة وبقسم الرعاية التلطيفية، وأمكنني كذلك العثور على القمع العاطفي الذي تجلى في صورة لطف في أثناء استكشاف حياة المشاهير المصابين بالتصلب الجانبي الضموري، من الفيزيائي ستيفن هوكينج ولاعب البيسبول العظيم جيهريج إلى موري شوارتز الأستاذ الذي صار بفضل ظهوره التلفزيوني في برنامج تيد كوبل شخصية محبوبة بشدة في الأشهر الأخيرة من حياته، والذي أصبحت قصته وحكمته موضوع الكتاب الأكثر مبيعاً، أيام الثلاثاء مع موري. كما نالت سو رودريغز إحدى مرضى التصلب الجانبي الضموري شهرة وطنية في كندا خلال معركتها القضائية العنيدة من أجل نيل حقها في الانتحار بمساعدة الطبيب، وفي النهاية لم يستطع قرار من المحكمة العليا نفسها أن يحرمها ذلك الحق. تتطابق قصتها هي الأخرى مع ما تعلمنا إياه حياة هؤلاء الآخرين. تحكي حياة مرضى التصلب الجانبي الضموري بلا استثناء عن حرمان أو فقد عاطفي في الطفولة. تتسم شخصيات المرضى بالدافع الذاتي الذي لا يلين، ورفض الاعتراف باحتياجهم إلى المساعدة، وإنكار الألم الجسدي والعاطفي على السواء. تسبق كل هذه السلوكيات وآليات التكيف النفسية ظهور المرض بوقت طويل. اللطف الواضح لمعظم وليس جميع مرضى التصلب المتعدد هو تعبير عن الصورة المفروضة ذاتيا التي يجب أن تتماشى مع توقعات المريض والعالم، على عكس الفرد الذي تظهر خصاله البشرية تلقائيا. يبدو المريض عالقا في دور ما، حتى عندما لا يزيده هذا الدور إلا ضررا، يعتنقه واضعا إياه في المكان الذي يفترض أن يسكنه إحساس قوي بالذات. لا يمكن أن يتطور إحساس الذات القوي في ظل طفولة مبكرة من العقم العاطفي، والأشخاص الذين يعانون ضعف الإحساس بالذات غالبا ما يتماهون بشكل غير صحي مع الآخرين. يعلمنا مثال لو جيهرج لاعب البيسبول الأول في فريق نيويورك يانكيز الكثير،
فقد حصل جهرش على لقب الحصان الحديدي لرفضه العنيد إخراج نفسه من الفريق بغض النظر عن المرض أو الإصابة في ثلاثينيات القرن الماضي، قبل فترة طويلة من عصر العلاج الطبيعي والطب الرياضي المتطور. سجل جهرش رقما قياسيا للمباريات المتتالية التي لعبها 2130 مباراة، ولم يستطع أحد تحطيمه على مدى 6 عقود لاحقة. بدا وكأنه يشعر بأن مهارته الاستثنائية ولعبه المتفاني عندما يكون معافى ليس كافيين، وكان مخلصا لمعجبيه وأرباب عمله لدرجة عجز معها عن أخذ استراحة ولو مرة واحدة. لقد علق جهرش وفقا لكاتب سيرته الذاتية في دوره الذي صممه بنفسه كابن مخلص، كلاعب فريق مخلص، كمواطن مخلص، كموظف مخلص. تذكر أحد زملاء جهرش مشاركته في إحدى المباريات على الرغم من وجود كسر في إصبعه الوسطى بيده اليمنى. قال: كان ضرب الكرة يؤلمه في كل مرة ويوشك على التقيؤ في كل مرة يلتقطها. كان بوسع المرء أن يرى جفوله، لكنه أبى إلا أن يكمل مباراته. عندما صورت يداه بالأشعة السينية وجد أن كل إصبع من أصابعه كانت مكسورة في مرحلة ما من حياته، بعضها كسر أكثر من مرة. وقبل فترة طويلة من اضطرار جهرش إلى التقاعد بسبب التصلب الجانبي الضموري، كان قد أصيب ب17 كسرا في حوادث منفصلة في يده. كتب أحدهم: كان يكمل المباريات بابتسامة جنونية مثل راقص موت يخوض سباقا مضنيا. ظهر التناقض الصارخ بين موقف جهرش القاسي اتجاه نفسه وبين اهتمامه بالآخرين عندما شعر أحد اللاعبين المبتدئين بالوهن إثر نزلة برد شديدة. لتهدئة مدير الفريق المنزعج، أخذ جهرش الشاب إلى منزله لتعتني به والدته، والتي داوت المريض بالنبيذ الساخن ووضعته في الفراش بغرفة ابنها ونام له على الأريكة. وصف جهرش بأنه فتى أمه المثالي، حيث عاش مع والدته حتى زواجه في أوائل الثلاثينيات من عمره، وهي الزيجة التي لم تقبلها الأم إلا بامتعاض ملحوظ. شخصت حالة ستيفن هوكينج في سن 21. كتب مؤلف سيرته الذاتية: خلال أول عامين له في كامبريدج تفاقمت أعراض مرضه بسرعة. بدأ يعاني مشقة هائلة في المشي، وكان يضطر إلى استخدام عصا للتحرك مسافة لا تتعدى بضعة أقدام. ساعده أصدقاؤه قدر ما استطاعوا، لكنه رفض مساعدتهم في أغلب الأوقات، وباستخدام الجدران والأشياء إلى جانب العصا كان يسعه ببطء مؤلم اجتياز الغرف والمساحات المفتوحة. مرات عديدة لم تكن تلك الدعامات كافية. في بعض الأيام كان هوكينج يظهر في المكتب بضمادة حول رأسه بعد أن تعرض لسقطة قوية وأصيب بنتوء رهيب. نشر دينيس كاي أحد ضحايا التصلب الجانبي الضموري كتابه ظننت أني سأموت في عام 1993. أضحك كتابه القراء على الرغم من معرفتهم بمصير المؤلف، وكان ذلك ما أراده كاي بالضبط. شأنه شأن عديد من الكتاب الآخرين
ممن يعانون التصلب الجانبي الضموري. لم تردعه المطالب الجسدية الباهظة للكتابة دون استخدام الأصابع أو اليدين، وبدأ كتابه بفصل بعنوان أسلوب حياة المرضى والضعفاء، قائلا: دعوني أبدأ بالقول إن التصلب الجانبي الضموري ليس لضعاف القلوب، بل إني في الواقع لا أوصي به إلا لهواة التحدي الحقيقيين. كان كاي ينقر أحرف كتابه بعصا طرفها الآخر مثبت في جبهته. ها هو وصفه لشخصية التصلب الجانبي الضموري: نادرا ما يرى المرء كلمات مثل عاطل أو كسول مجتمعة في نفس الجملة مع التصلب الجانبي الضموري. الواقع أن إحدى السمات المنفردة التي يبدو أن مرضى التصلب الجانبي الضموري يتشاركونها هي الماضي المفعم بالنشاط. في كل الحالات تقريبا كان الضحايا إما متفوقين نموذجيين وإما مدمنين للعمل. لقد وصفت بأني مدمن للعمل، ولو خطر لهم أن يدعوني بحذاء عمل لفعلوا، ولكن الحقيقة ورغم أنني كنت أعمل طوال الوقت فلم أكن قط مدفوعا بإدمان اتجاه العمل بقدر ما كنت مدفوعا بكراهية، وربما حتى ازدراء اتجاه الملل. ألفت إيفلين بيل وهي كندية أخرى مريضة بالتصلب الجانبي الضموري كتابها صرخات الصامتين بارتداء نظارة مزودة بشعاع ليزر توجهه نحو لوحة إملائية وتشير بجهد جهيد إلى كل حرف من كل كلمة لينسخه مساعدوها المتطوعون، وبالنسبة إليها هي الأخرى لم يكن مثل هذا التفاني المتقد اتجاه هدف بالشيء الجديد. تروي أنها عاشت حياتها بوتيرة محمومة. كانت أماً ل3 أطفال في الوقت الذي كانت فيه تبني مسيرة مهنية ناجحة. تقول: كان من الصعب التوفيق بين التدبير المنزلي وتربية الأطفال والعمل والبستنة والديكور الداخلي والسياقة، لكني أحببت أدواري وأديتها بحماسة هائلة. خلال سنوات تنشئة الأسرة نما عملي في المكملات الغذائية على نطاق واسع، واستمتعت بقيادة العديد من سيارات الشركة والكثير من الرحلات إلى أراضٍ أجنبية. بلغت مستويات عدة من النجاح في المجال، وحققت أعلى الإنجازات في كندا لعدد من السنوات. شعرت أني أريد أن أكون ناجحة في التربية وفي كل ما أفعله. ومن قبيل المفارقة غير الواعية أن إيفلين بيل قد روت كل هذا بعد أن كتبت قائلة: نعلم أن بوسعنا دائما تعويض المال، لكن لا يسعنا تعويض صحتنا أو زواجنا. يؤدي المرض في كثير من الأحيان إلى أن يرى الناس أنفسهم في ضوء مختلف، وأن يعيدوا تقييم طريقة عيشهم للحياة. داهم دينيس كاي ذات يوم تجل مفاجئ عندما راقب برضا عفوي أباه و2 من موظفيه وهم يؤدون مهمة كان دينيس ينجزها دائما بمفرده دون تردد. كتب: ولم يلبث أن تحول الرضا إلى إحباط. كانت جميع إنجازاتي تقريبا مرتبطة بشكل أو بآخر ليس بتطلعاتي وإنما بتطلعات أبي. لا أريد أن يتحول كلامي هذا إلى اعتراف على غرار اعترافات برنامج أوبرا، ولكنني منذ كنت طفلا أعمل في عطلات الصيفية. كنت أساعد أبي في تحقيق أهدافه هو والتزاماته هو،
باستثناء بضع سنوات في أواخر سن المراهقة. كنت قد قضيت 14 عاما الماضية في الوفاء بالمواعيد النهائية لشخص آخر، وفجأة في غمضة عين وجدت نفسي أبلغ 30 لأواجه موعدا نهائيا يخصني وحدي، الموعد النهائي المطلق. يتجلى هذا الشعور القهري بالواجب اتجاه الآخرين في حياة لورا، مريضة التصلب الجانبي الضموري التي التقيتها مؤخرا. استقبلتني لورا مدربة الرقص السابقة ذات 65 عاما عند باب منزلها الكلاسيكي المصنوع من الخشب والزجاج في الساحل الغربي. كانت تفيض بأناقة راقصات الباليه ورقيهن حتى وهي تتكئ على عصاها التماسا للدعم. شخصت بالتصلب الجانبي الضموري قبل 4 سنوات في الوقت الذي كانت تخضع فيه للعلاج الكيميائي بسبب سرطان الثدي. تحكي قائلة: ذهبت إلى حفل موسيقى وفجأة لم أستطع التصفيق، تشنجت أصابعي ولم تكن بالخفة التي اعتدتها منها، ثم بدا أن الأمر يزداد سوءا مع جلسات العلاج الكيميائي. تعرضت لعدة سقطات قوية، حيث كسرت ذات مرة عظام وجنتي ومحجر عيني. توقفت لورا عن الحديث، ولكن كان لا يزال ممكنا سماع إيقاعات الفكاهة المرحة وحب الحياة في الانسياب الرتيب نوعا ما لكلامها. ظهرت مشكلات لورا الطبية بعد عام متوتر عملت خلاله بجد في مشروع نزل جديد أنشأته في المنزل الذي تعيش فيه مع زوجها الثاني برنت. تقول: لطالما أردت افتتاح نزل، وجدت مكانا مناسبا، لكن توالت علي الضغوط، حيث تعين علينا الإتيان بأموال أكثر مما يمكننا فعليا تحمله. شعرت بالذنب لأن برنت اضطر إلى تقديم عون مالي لمشروعي. كانت تلك السنة الأولى صعبة، حيث بدأنا بتزيين الغرف وبنينا الكراج. أشرفت أنا على العمل وبناء الجراج وكذلك التزيين. مر عام تقريبا إلى أن جاء اليوم الذي انتقلنا فيه إلى المكان واكتشفت الورم، ثم تلاه بعد بضعة أشهر تشخيص التصلب الجانبي الضموري. تجسد لورا كيف يصبح مستحيلا على مرضى التصلب الجانبي الضموري التخلي عن المسؤولية التي فرضوها على أنفسهم بعد فترة طويلة من إيذان أجسادهم بالتمرد. ففي الوقت الذي أجرينا فيه مقابلتنا كانت مدبرة النزل غائبة في رحلة إلى أوروبا. تقول لورا: اتضح أن 70% من نزلائنا هم زوار متكررون، يتسنى لك أن تتعرف عليهم كأصدقاء، أتفهمني؟ شعرت بالذنب بعد الإعلان بأننا لن نستقبل أي ضيوف في شهر غياب هايدي، ولكن في نهاية الأسبوع الماضي كانت لدينا 3 غرف مشغولة لأنني لم أستطع قول لا. وفي الأسبوع المقبل لدينا نزيلة متكررة زارتنا أكثر من 10 مرات، نحن نعدها ضيفة شرف. اقترحت قائلا: ماذا عن قول عزيزتي ضيفة الشرف، أعاني مرضا يجعل الحياة صعبة جدا علي، لست مؤهلة لعمل يتطلب أي اعتناء بالناس. يمكنني قول ذلك، لكن الفتاة قادمة وأنا أستمتع برفقتها حقا. إنها تعرف حالتي وتقول: سأنظف غرفتي بنفسي وسآكل
صحنا من حبوب الإفطار في الصباح، هكذا يقولون جميعا، لكني لا أستطيع السماح لهم بفعل ذلك، لأنه لم يحدث قط أن أعددت صحنا من الحبوب على الإفطار، وما زلت لن تعدي واحدا، هم من سيعدونه بأنفسهم. ضحكت بدفء. أنت تجعل الأمر يبدو بسيطا جدا. لأفعل ذلك لابد أن آخذ دورة أو أتلقى بعض جلسات العلاج النفسي منك. ربما ترسخ شعور الذنب اتجاه قول لا أمام احتياجات الآخرين المتصورة في عقل لورا منذ سن صغيرة. أصيبت أمها بسرطان الثدي عندما كانت لورا في 12 من عمرها، وتوفيت بعد 4 سنوات. صارت لورا المراهقة مسؤولة عن رعاية شقيقتها وشقيقها اللذين يصغرانها ب5 و10 سنوات على التوالي. وحتى قبل ذلك كانت معتادة استباق رغبات أبويها. تقول: كانت أمي مدربة رقص، لذا بدأت الرقص في سن مبكرة جدا، ولم أتركه طوال حياتي. ذهبت إلى نادي باليه وينبيج الملكي، لكن القصة انتهت بأن كنت أطول من اللازم، لذلك فتحت مدرسة رقص مع أحد الأصدقاء ودربت الأطفال. إنها حياة صعبة، حياة الباليه تلك. هل استمتعت بها في طفولتك؟ أحيانا، وكرهتها في أحيان أخرى. كرهت عدم تمكني من الذهاب مع أصدقائي إلى السينما بعد ظهر يوم السبت، أو أني دائما ما كنت أفوت حفلات أعياد الميلاد. كيف تعاملت مع ذلك؟ كانت أمي تعطيني الخيار، وأظن أنني كنت أختار الذهاب إلى الرقص لأني أعلم أنها تفضل ذلك. وماذا عما تفضلينه أنت؟ كنت أحب الخروج مع أصدقائي. بعد وفاة والدتها لعبت لورا دور سيدة المنزل، ليس فقط كراعية لأخويها، ولكن أيضا كرفيقة لوالدها بطريقة ما. تقول: كان يسألني: ماذا ستفعلين الليلة يا لورا؟ فأقول: سأذهب إلى السينما مع صديقتي قاني. فيقول: أوه، أظن أنني سأحضر جليسة أطفال وآتي معك. كان جميع أصدقائي يأتون إلى منزلنا لأنهم يحبون والدي. كان لطيفا مع الجميع ببساطة. ما كان شعورك حيال تسكع والدك معك وأصدقائك؟ حسنا، أي فتاة مراهقة تلك التي قد تحب صحبة أبيها في كل الأوقات؟ هل قلت يوما: أبي، أريد أن أكون مع أصدقائي بمفردنا؟ لا، لم أحب وجوده، لكني لم أرد أن أجرح مشاعره. كان زوجي لورا الأول الذي تزوجته هربا من منزل عائلتها، زير نساء مهووسا، تركها عندما كانت حبلى بطفلها الثالث بمفردها دون أي دعم مالي. كان حبيبين في الطفولة. تساءلت: كان يخونك؟ ولكم من الوقت تحملت الأمر؟ 4 سنوات. كان لدي طفلان وإيمان بالزواج. رفعت لورا منديلها ببطء لمسح بعض الدموع. لم أتحدث عن هذا من قبل. ما زال الأمر يؤلمك؟ لا أدري لماذا، فقد مر على ذلك 100 عام. آسفة، إن عواطفي تغلبني كثيرا. ما شعورك حيال غلبة عواطفك؟ تزعجني لأنها لا تجدي نفعا. هل كانت غلبة العواطف أمرا مزعجا في حياتك؟ حسنا، إن غلبة العواطف في العادة
تعني أن أمرا سيئا أو حزينا قد حدث. لماذا قد يريد أي إنسان أن تغلبه عواطفه؟ كانت لورا على حق بطريقة ما. إن طفلا يشعر بالحزن أو الغضب لن ينال راحة أبدا ما لم يكن لديه من يتلقى هذه العواطف ويوفر له بعض التسكين والاحتواء. كان لابد من إخفاء كل شيء وراء جدار صلب. لعل ذلك هو سبب الصلابة الجسدية في مرض التصلب الجانبي الضموري. فربما هناك حد أقصى للجهد الذي يستطيع الجهاز العصبي بذله في كبت العواطف القوية التي تصرخ طلبا للظهور. في مرحلة ما عند الأفراد الأكثر عرضة للإصابة يبدو منطقيا أن نفترض أن الأعصاب قد تفقد قدرتها على تجديد نفسها. هل يحتمل أن يكون التصلب الجانبي الضموري نتيجة لجهاز عصبي منهك لم يعد قادرا على إعادة بناء نفسه؟ تساءل أطباء أعصاب كليفلاند في عرض ميونخ قائلين: لماذا لا تذكر كتب الطب حقيقة أن مرضى التصلب الجانبي الضموري هم مجموعة متجانسة بشكل لافت للنظر؟ ربما السبب الرئيسي هو أن تلك الحقيقة تستند إلى تقييمات شخصية تنقصها وسائل التحقق العلمية، ومن ثم يصبح صعبا للغاية وفقا لزملائنا النفسيين أنه يقاس مقدار اللطف. ربما إذا اهتم الباحثون بتواريخ حياة المرضى ستظهر الكثير من المعلومات المفيدة التي نغفل عنها الآن. الأمثلة الواردة في هذا الفصل تثبت ذلك. يتوارى الغضب والحسرة تحت قشرة اللطف بغض النظر عن مدى صدق المرء في خلطه بين القناع وذاته الحقيقية. قبل عامين قالت لي شقيقة أحد مرضى التصلب الجانبي الضموري: أمي ما زالت على قيد الحياة وأنا أحبها كثيرا، لكنها متسلطة جدا وسطحية في فهمها للعواطف، ولا تبالي باحتياجات الآخرين ورغباتهم. إنها لا تسمح لأحد باتباع ذاته. كان العثور على هويتي مع والدتي أمرا شديد الصعوبة. عندما أتفكر في مرض أخي أعتقد أننا جميعا نجحنا في معرفة كيف نصبح أفرادا مستقلين. كان ذلك صعبا، لكننا فعلناه باستثناء أخي الذي عجز عن فعل ذلك بطريقة ما. في آخر مرة كنت هناك أنا في 54 الآن وهو في 46. قال لي: إنني أكره أمي، ومع ذلك فهو الألطف مع والدتي مقارنة بنا جميعا. يذهب إلى هناك وهو يسير بشق الأنفس بتصلبه الجانبي الضموري ويأخذ الحساء لها. عندما يكون في حضرة أمي يصبح صبيا صغيرا فاتنا، الفتى الصغير الطيب الذي طالما كانه ولم أكنه أنا. جون فتاة جميلة في 38 من عمرها، ذات شعر أسود وعينين زرقاوين بإشراقة حزينة. أدخلت في قسم الرعاية التلطيفية لدينا قبل وفاتها ببضعة أشهر. كانت راقصة، وتبين أن رفض أطرافها المفاجئ والمحير لإطاعة إرادتها على حلبة الرقص هو أول ظهور لمرض التصلب الجانبي الضموري، نظرا إلى اعتزازها بمهارتها الفطرية في التحرك بحرية وإبداع. أحست جون بأن هذا التشخيص
هو أكبر ضربة قاضية يمكن تخيلها. قالت: أفضل أن أموت من أحد أنواع السرطان المريعة. كانت بالفعل في المراحل الأخيرة من المرض، عندما طلبت مني وعدا بأن أقتلها عندما يحين الوقت. تعهدت بأننا لن ندعها تعاني ألما أو ضيق تنفس. كان ذلك عهدا استطعت بضمير مرتاح أن أقطعه دون المساس بمبدأ رفض القتل الرحيم الذي يتشاركه معظم أطباء وممرضات الرعاية التلطيفية. يمكن للمرء أن يتعرف على الناس سريعا من كثب إذا اعتنى بهم في أثناء فترة احتضارهم. تحدثت أنا وجون كثيرا. قالت لي ذات مرة: طوال حياتي ومنذ طفولتي كان يراودني حلم بأني أدفن حية. أراني مستلقية في نعشي تحت الأرض، عالقة عاجزة عن التنفس. عندما شخصت منذ 3 سنوات ذهبت إلى معهد التصلب الجانبي الضموري للحصول على معلومات، وعلى الحائط هناك رأيت ملصقا مثبتا يقول: الإصابة بمرض التصلب الجانبي الضموري تشبه أن تدفن حيا. لا أعتقد أن كابوس جون المتكرر كان مصادفة أو نبوءة خارقة للطبيعة، فمشهد كونها وحيدة مكبلة يائسة وهالكة لا محالة، صوتها غير مسموع، كل ذلك كان الواقع النفسي لتجربتها في الطفولة. لم تشهد نفسها قط ككائن حي وحر في علاقتها بأبويها أو أشقائها. لم يسعني سوى التكهن بالضغوط التي وقعت على أجيال لا أدري عددها، حتى أفضت في النهاية إلى ذلك الوضع الذي كانت فيه بين أفراد عائلتها الأصلية. وكما توقعت لم يزرها أبواها ولا إخوتها وأخواتها خلال فترة احتضارها. عائلة جديدة من مقدمي الرعاية المخلصين رافقوا جون خلال أسابيعها الأخيرة وبقوا بجانبها حتى آخر نفس. كانت نائمة بعمق خلال أيامها الأخيرة. وفيت بالوعد الذي قطعته. لم تعاني في نهاية المطاف. سو رودريغز، السيدة الفيكتورية التي نفذت رغبتها في الانتحار بحضور عضو من البرلمان الكندي، كانت هي الأخرى منعزلة عاطفيا عن أسرتها. تصف كاتبة سيرتها الذاتية الصحفية ليزا بيرني اليوم الذي تأكد فيه تشخيص رودريغز بمرض التصلب الجانبي الضموري قائلة: أحست سو بركبتيها تنثنيان وبساقيها تستحيلان ماء. كانت تعرف ما هو مرض التصلب الجانبي الضموري. كانت قد شاهدت الفيلم الوثائقي عن عالم الفيزياء والفلك ستيفن هوكينج. تعرف حالته. حاولت تخيل حياتها داخل جسد لا يستطيع الوقوف أو المشي أو التحدث أو الضحك أو الكتابة أو احتضان طفلها. أسندت ظهرها إلى الحائط ثم تنام إلى سمعها صوت فظيع بدائي مثل صرخة حيوان جريح مختلف عن أي شيء سمعته من قبل. ثم أدركت ببطء شديد من تعبيرات المارة الخائفين أن ذلك الصوت إنما كان آتيا من فمها. هاتفت أمها وزوج أمها دو وكين تيتشر لتخبرهما. قالت دو: كنت أعرف أنا وكين أن هذا على الأرجح ما تعانينه. شعرت سو بالخذلان وأفسحت المجال لحزن جامح. كانت سو الثانية بين 5 أطفال
ولدوا لأبويها خلال 10 سنوات، وكانت هي المنسية على الدوام. اعتقدت والدتها بطريقة ما أن سو من اختارت ذلك. تقول: بدت منذ لحظة ولادتها تقريبا كأنها لا تشعر بأنها جزء من العائلة، ليس مثلما شعر الآخرون، والمرض لم يزد الأمر إلا سوءا. لم تحظى الأم وابنتها إلا بمكالمة هاتفية عرضية واحدة خلال الأشهر الأخيرة من حياة سو، وقد وصفت دو من قبل ابنتها والآخرين بأنها ليست من النوع الذي يعتني بالآخرين. كتبت بيرني: رد الفعل الفظ الذي أبدته الأم حينما اتصلت سو من المستشفى لتبلغها بالتشخيص كان مثالا ليس فقط على افتقار دو إلى مهارة الاعتناء بالآخرين، بل أيضا على نوع العلاقة التي كانت بين الأم وابنتها. ولم تتحسن الأمور مع تدهور حالة سو. كان التواصل العاطفي غريبا على آل رودريغز وفقا لشقيقها الذي كان يصغرها ب14 شهرا. كان هو وحده من حافظ على أي اتصال منتظم مع أخته المحتضرة. قال إن معظم أفراد الأسرة يفضلون عدم إظهار مشاعرهم. لا نتحدث هنا عن مجموعة غريبة من البشر عديم المشاعر، فالمشكلة لم تكن نقصا في الشعور بقدر ما كانت فائضا من العواطف المؤلمة المكبوتة. تعامل آل رودريغز مع الأذى العاطفي بقمعه لقد أوصلتهم أجيال من التاريخ العائلي إلى نمط التكيف هذا. كان والد سو توم الذي توفى بسبب تليف الكبد الناجم عن تعاطي الكحول في سن 45 ضحية سابقة لتخمة الألم هذه. كان رجلا ينقصه تقديره لذاته ويهيمن الآخرون عليه طوال حياته. ما الذي دفع سو رودريغز الأم والمصابة بمرض عضال إلى بذل مواردها الجسدية والنفسية المتناقصة في معارك قضائية علنية وحملات إعلامية استنزفت طاقتها الحيوية إلى أقصى حد؟ امرأة لبقة بشخصية جذابة وابتسامة جميلة، صارت بطلة بالنسبة إلى كثيرين ممن رأوها محاربة ذات شجاعة وعزيمة لا تقهر، ونظر إليها عموما على أنها إنسانة تناضل من أجل حقها في الموت في الوقت الذي تريد وبالطريقة التي تختار. لطالما كانت قصة سو رودريغز أكبر من مجرد مسألة الحرية في الموت، وإن كان هذا هو الجزء من مأساتها الذي استحوذ على خيال الجمهور، ذلك لأنه خلف القناع الشهير للمقاتلة الواثقة والعازمة كانت السيدة رودريغز امرأة خائفة ووحيدة لا تملك سوى منظومة دعم هشة للغاية، وتشعر بالغربة مع زوجها المجافي ومع عائلتها. كانت شخصيتها سيناريو متعدد الطبقات، وكالعادة كانت الطبقة الأكثر وضوحا هي أيضا الأكثر سطحية. تظن كاتبة السيرة الذاتية أن سو رودريغز امرأة ذات قناعات قوية وإحساس طاغٍ بالذات، كانت تتحكم في حياتها وفضلت أن تتحكم في موتها. ولكن كما هو الحال مع جميع مرضى التصلب الجانبي الضموري، فإن الواقع أكثر تناقضاً بعض الشيء. القناعات القوية ليست بالضرورة دليلاً على وجود إحساس طاغٍ بالذات. في كثير من الأحيان يكون العكس
هو الصحيح، ربما لا تتعدى المعتقدات الراسخة كونها جهودا لا واعية لخلق إحساس بالذات يملأ الخواء الذي يشعر به المرء في داخله. لسو رودريغز تاريخ من العلاقات الشخصية المضطربة بشدة، والتي تشير إلى أنها لم تكن يوما صاحبة السلطة في حياتها، لعبت أدوارا من دون أن تدنو ولو مرة من ذاتها الحقيقية. وكان سؤالها الملتاع إلى المحكمة والجمهور: حياتي ملك من؟ هو خلاصة وجودها كله. تبين أن نضالها من أجل التحكم في ظروف موتها كان دورها الأعظم والأخير. تقول ليزا بيرني إنه بمجرد أن فتحت قضية سو رودريغز تحولت إلى شخصية وطنية وانغمست في الدور، كما لو أن حياتها بالكامل كانت تحضيرا له. وهكذا كانت بالفعل. عندما شخصت سو رودريغز بمرض التصلب الجانبي الضموري في ذروة يأسها، أدركت أنها من المستحيل أن تحوز في وضعها ما تصورت أنه المزايا النسبية لرفيق المعاناة ستيفن هوكينج. كتبت بيرني: أعطاها الأطباء كتيبات عن الرعاية التلطيفية، وقد وصفت تلك الكتيبات مرضى محاطين بأسرة محبة، ومرضى وجدوا السعادة في عيش حياة العقل. فكرت: أي أسرة محبة تلك؟ ما المقصود بحياة العقل؟ دعوا عبقريا مثل ستيفن هوكينج يعيش حياة العقل، أما أنا فلا حياة لدي إن لم أستطع تحريك جسدي.